في هذا المثال اللي معانا الورك بوك اكسل مكون من 10 شيتس. اوكي. الشيت الاول هو عبارة عن داتا انتري لتسجيل البيانات الخاصة بالشركة او المبيعات اللي العام الماضي والعام اللي قبله، واسماء الكاستمرز، والنسب اللي نسب النمو المبيعات المتوقعة والفعلية ما بين العام الماضي والعام اللي قبليه. اوكي. اول جدول معانا بنسجل فيه في الداتا انتري، بنسجل اسماء المنتجات مع اسعارها في كولم A. اوكي. والكولم B بنسجل الاسعار الخاصة بالمنتجات. الجدول الثاني بنسجل اسماء الكاستمرز العملاء والمناطق التي ينتمي اليها العميل. يعني مثلا عميل، في عندنا عميل مثلا في اسكندريه، في عندنا عميل في كفر الشيخ، في عندنا مثلا وليكن مثلا في السعوديه، في عندنا عملاء في جده، عملاء في الرياض، عملاء مثلا في ابها، في خميس مشيط، هكذا على حسب المنطقه البيعيه التي ينتمي اليها العميل. يوجد ايضا في الداتا انتري بنسجل بيانات او التاريخ الخاص بالعام الماضي، العام الحالي والماضي واللي قبله. بمعنى احنا عاوزين نجيب او نعمل سيلز بلان ل 2020. اوكي. فهنسجل 2020 current year العام الحالي، ولاست year العام الماضي، تاريخ برضو 1/1/2019 1/2/2019 وهكذا، و the last year before the year before last يعني العام قبل الماضي من 1/1/2018 إلى 1/12/2018. طبعا لو احنا عاوزين المبيعات المتوقعة لعام مثلا 2022 يبقى هنا 22 وهنا 21 وهنا 20. اوكي. ايضا يوجد عندنا المناطق البيعية. طبعا هنلاحظ احنا هنا في الكاستمرز هنلاحظ ان المناطق البيعية مكررة، يعني القاهرة هنا مكررة والأليكس والجيزة وهكذا. لكن احنا هنا المناطق البيعية غير مكررة، يعني المناطق البيعية التي الشركة بتبيع فيها، أو المناطق التسويقية التي تقوم الشركة بتسويق منتجاتها أو بيع منتجاتها في تلك المناطق اللي هي الارياز، المناطق البيعية. أوكي. أيضا عندنا جدول في الداتا انتري اللي هو المعدل نمو المبيعات المتوقع في 2020. بيانات الجدول اللي بتيجي منين؟ احنا بنسجلها مانيوال، بنسجل كل قيمة على حدة. بناء على ايه القيمة دي بتتسجل؟ بناء على المبيعات التاريخية زائد آراء رجال البيع. لما احنا قلنا ان احنا بنجيب متوسط ما بين آراء رجال البيع وما بين المبيعات التاريخية اللي مبيعات السنة اللي فاتت، مثلا وليكن 100,000 وحدة من المنتج ألف، يبقى ومعدل نمو مثلا 10%، يبقى نبيع 110,000 من المنتج ألف وهكذا. اوكي. فلنفرض ان مثلا الرجل اللي بيع قال لك لا احنا مش هنبيع 110، احنا هنبيع 120,000 وحدة، ده من المتوقع، يبقى ممكن نعتمد الرقم بتاعه 120,000 لان هو يبقى مسؤول عن الرقم اللي هيحدده. طب لو قال اقل نبدأ نناقشه في الاسباب، ليه اقل؟ ليه احنا بنقول 110 ليه انت بتقول 105 او 102,000؟ اوكي. يبقى نبدأ نتناقش في الاسباب، بحيث ان احنا ممكن نخرج من الاسباب بتوقعات. هو بيعتبر ان هو رجل البيع، بيتعامل مع العملاء، بيتعامل في المناطق البيعية، بيشوف المنافسين، فممكن يكون عنده بعض الاسباب وعنده بعض النقاط تقدر توضح لنا اسباب كتير وعوامل كتير. فهنا دي النسبة بنحصل عليها من المبيعات التاريخية زائد آراء رجال البيع. المبيعات التاريخية هيكون عندنا جدول change rate in sales between اللي هو السنة اللي فاتت والسنة اللي قبلها. اوكي. اللي هي 2019 و2018. دي هتكون مفيدة لنا في ايه؟ هتكون مفيدة لنا لانها كمؤشر لمعدل النمو التاريخي، وخاصة بقى لو احنا عندنا مثلا 4-5 سنين مبيعات 4-5 سنين فاتوا، يعني عندنا 19 و18 و17 و16، ففي كل سنة والتانية في معدل نمو للمبيعات، فده هيكون مؤشر ودليل على توجه او مؤشر الارتفاع في نمو المبيعات. يعني هنا نلاحظ في القاهرة في جنيوري كان في نمو في المبيعات بمقدار 3.48. اوكي. في عندنا في الجيزة
كان في معدل نمو في شهر يناير في مبيعات 2019 بمقدار 17.5 عن مبيعات 2018. ده كان معدل النمو. اوكي، ممكن يبقى السنه دي يبقى 20% معدل نمو. نبدا مثلا عندك في القاهره في شهر مارس كان في نمو، معدل نمو 1.5 يعتبر. اوكي، في مبيعات 2019 عن مبيعات 2018. نبدا نبحث الاسباب ليه المعدل النمو كان ضعيف في 2019 عن 2018. هنا كان في نمو سلبي، حتى ما قدرناش نجيب مبيعات 2018 في محافظة الجيزة في شهر ابريل. اوكي، نبدا نبحث الاسباب ليه الاسباب دي كانت موجودة، ليه احنا في مبيعات 2019 حتى ما قدرناش نحقق مبيعات 2018، في حين ان في اسكندرية كان في نمو في المبيعات في نفس الشهر بمقدار يعتبر 27%. فدي كلها تعتبر مؤشرات على معدلات النمو السابقة في المبيعات. اوكي، بنقدر نستخدمها كدليل او كمؤشر عشان نقدر نضع ارقام حقيقية وارقام دقيقة لمعدلات النمو المتوقعة خلال هذا العام. ده خاص بالداتا انتري. ايضا يوجد سؤال بمعنى منين او كيف نحصل على الريت معدل النمو، كيف نحصل على معدل النمو المبيعات ما بين 2019 و 2018. بنجيب مبيعات المبيعات الخاصة ب 2019 في محافظة القاهرة في شهر يناير 2019، ونطرحها من مبيعات القاهرة في نفس الفترة، ونقسم الناتج على مبيعات 2018. يعني احنا عاوزين معدل النمو المبيعات ما بين 19 و 18، يبقى مبيعات 19 ناقص مبيعات 18 على مبيعات 18. دي مختصرة. اوكي، هنلاحظ الفورمولا الدالة موجودة هنا اهو في البار. اوكي، سيلز سم اف اس، اوكي، اللي هي سم متعددة الشروط من خلال سيلز 2019 جي اللي هو الكولم جي. اوكي، وايضا سيلز السي ده هنا الكولم الاول اللي هو الكولم اللي الدالة هتجمع خلاياه. اوكي، بعد كده هنبدأ ندخل في المعايير في الديت. السي سي اللي هو خاص بالديت اكبر من او يساوي ال 3 اللي هي ستارت اوف ديت، لان هنا علامة الاند. اوكي، اند ساين. وسيلز 2019 الكولم سي واحنا مثبتينه بدولار ساين. اوكي، واقل من end of month دي دالة بتجيب اول الشهر واخر الشهر. هنا الشكل ده كده بيجيب اول اكبر من او يساوي اول يوم في الشهر اللي في الخانة L3. اوكي، و end of month اللي هو بتجيب اقل من او يساوي اخر يوم في الشهر اللي في الخانة L3، طبعا مثبتينها دولار ساين. هنا هنلاحظ ان الدولار ساين قبل ال ومش قبل 3، بمعنى ان لو ضغطنا F4 من الكيبورد هنلاحظ اختفاء دولار ساين. اوكي، لو ضغطنا تاني هنلاحظ ان الدولار ساين اصبح قبل ال3 وقبل ال زي ما احنا شايفين. هنا لو ضغطنا تاني هنا كده التلاتة ثابتة. لو عملنا اوتو فيل سواء لاسفل او سواء جهة اليمين او اليسار هيبقى ال 3 ثابتة. طب لو عملنا كده اللي هي خلينا الدولار ساين قبل 3، يبقى كده احنا ثبتنا ال 3، والال ممكن تتغير لام وان. يعني لو عملنا اوتو فيل جهة اليمين هتفضل التلاتة ثابتة معانا، مش هتتغير. اللي هيتغير من ال لام لان. اوكي، طب لو ضغطنا F4 تاني هتبقى معانا ال ثابتة. حتى لو عملنا اوتو فيل جهة اليمين هتفضل ال ثابتة مش هتتغير، لكن اللي هيتغير في في الاوتو فيل داون او اب، اسفل او اعلى. يبقى التلاتة ممكن تبقى 4 ممكن تتغير في الاوتو فيل، لكن ال ما تتغيرش. اوكي، لو ثبتنا لو كده لو عملنا شلنا الدولار ساين نهائي يبقى كده ممكن ال تتغير لام اوتو فيل جهه اليمين او جهه اليسار، او اوتو فيل داون. اوكي، يبقى الثلاثه تبقى 4 ال 4 وال 5 وال 6. اوكي، نرجع زي ما كانت دولار ساين ال 3. اوكي،
بعد كده ان في الناقص sum fs متعددة الشروط، sum f متعددة الشروط في الكولم جي جي اللي هو الكولم اللي هتجمع منه ده اللي هتجمعه. اوكي. بعد كده برضو نفس وبعد كده الناتج ده كله هيقسمه على sum f متعددة الشروط في 2018 سيلز 2018، وفي الاخر الناتج ده كله بالاجمالي هيتضرب في 100 عشان يدينا النسبة اللي احنا شفناها في الخلية ديت. اوكي، اللي هي 3.48. بكده ينتهي الشيت الاول داتا انتري، وننتقل الى الشيت الثاني سيلز 2018. وفيما يخص شيت المبيعات الخاص ب 2018 و2019 و2020، سيلز شيت سيلز 2018. اوكي، بنسجل فيه رقم الفاتورة واسم العميل والديت وبرودكت نيم وباقي البيانات. اوكي، من خلال طبعا البيانات دي يتم تسجيلها اوتو او كوبي بيست. اوكي، طبعا كل شركة او كل منشأة بيكون لها برنامج مبيعات تشتغل من خلاله. احنا بنقوم بتصدير مبيعات الخاصة ب 2018 او 2019 اللي هي العام الماضي واللي قبله او الفترات الماضية، بنقوم بتصديرها على امتداد اكسل. اوكي، وبنبدأ نعمل فورماتنج او ننسق الشيت الاكسل اللي احنا صدرناه من البرنامج الخاص بالشركة بالشكل التالي، اللي هو الانفويس نمبر والكاستمر نيم والديت والبرودكت نيم وباقي البيانات بنفس الشكل اللي احنا شايفينه قدامنا. وبناخد بقى بعد كده الداتا دي كوبي بيست. اوكي، لان طبعا احنا مثلا في المثال اللي احنا عاملينه الحالي معانا 1795 رو. طبعا عشان تسجل الداتا ديت مانوال يبقى شبه مستحيل، يعني مجهدة جدا ومضيعة للوقت جدا. اوكي، ايضا كذلك ده برضو اللي بنطبقه في 2019 و2020 بيتم تسجيل الداتا الخاص بيها اسبوعيا او نصف شهري او شهري، لان طبعا احنا بنعمل خطة مبيعات ل 2020، فتبقى احنا ماشيين خلال السنة خلال العام بيبدأ تسجيل سحب الداتا من البرنامج بشكل اسبوعي او نصف شهري او شهري بحسب نظام الشركة او بحسب الايه المدير المسؤول او الرجل المسؤول. اوكي، ايضا بنعمل نماذج الفلترز. اوكي، اللي احنا شايفينها قدامنا. اوكي، نقدر نحددها منين؟ من خلال ديزاين. اوكي، وانسيرت سلايسر. اوكي، من خلال الضغط على انسيرت سلايسر هيظهر لنا النموذج اللي قدامنا. نقدر نحدد الفلتر اللي احنا هنستخدمه، فلتر بناء على الاريا المنطقة، ولا بناء على البرودكت نيم اسم المنتج او اسم الصنف، او كاستمر نيم بناء على اسم العميل. ومن خلال اختيار انواع الفلترز اللي هنشتغل عليه والضغط على اوكي يظهر لنا النماذج اللي احنا شايفينها قدامنا. اوكي، من خلال اختيار النموذج هيظهر لنا تولز اللي هو خاص بالاوبشن، تبويب خاص بالاوبشنز. اوكي، هنلاحظ ان احنا عندنا هنا ضغطنا على الاوبشنز، هنلاحظ ان احنا من ممكن نغير شكل الفلتر. اوكي، نخلي شكله بالشكل التالي. اوكي، ممكن نحدد ده ونخلي شكله شكل مختلف. اوكي، وليكن الاخضر او الشكل الاصفر. نقدر نغير اي شكل بالشكل اللي احنا عاوزينه. اوكي، زي ما احنا عاوزين اي شكل احنا عاوزينه. اوكي، ممكن نعمل لكل فلتر ويندو لون معين. اوكي، ايضا نقدر نحدد عدد الكولمز، وليكن مثلا احنا عندنا ده الايه الفلتر خاص بالكاستمر نيم، ممكن نحدد عدد الكولمز، يعني يخلي النموذج ده بدل ما كان كولم واحد عمود واحد اللي هو 1. اوكي، هيبقى 2 كولمز او 3 كولمز او 4 كولمز زي ما احنا شايفين مع بعض. اوكي، ايضا بنقدر نحدد الهايت والويدث الخاص بالباتونز، بمعنى ان احنا هنزود، هنلاحظ ان الباتونز الخاص بالكاستمر نيم بيبدأ ايه يبقى اكثر عرضا اكثر ارتفاعا. اوكي، زي ما احنا شايفين كده مع بعض.
او ممكن نحدد الويدث الخاص بالايه اللي هو الباتونز اللي موجوده ديت، بيبقى العرض بتاعه تبدا تزداد في العرض، او نقدر نقلص العرض او نخفض او نقلل العرض. اوكي. ايضا الهايت الخاص ب النموذج ده نفسه، بحيث ان احنا ممكن نقلل الطول الخاص بالنموذج او بالويدث الخاص بالنموذج، نزوده او نقلله. اوكي. او ممكن خلال الضغط مع السحب نقدر نحدد الايه ابعاد النموذج سواء في الطول او العرض. اوكي. من خلال الضغط على كاستمر 1 وليكن كاستمر 1 هنلاحظ ان تم فلتر لكشف الكولم الخاص بكاستمر نيم، بقى كاستمر 1 فقط. اوكي. كاستمر 11 وهكذا. اوكي. ايضا من خلال برودكت 6 بيقدر نعمل فلتر من خلال برودكت 6 او المنطقة كايرو. هنلاحظ ان هنا اصبحت المنطقة فقط كايرو او الاسكندرية او الجيزة. اوكي. نعمل كلير فلتر. اوكي. طب لو احنا هنا لما بنضغط على برودكت 10، اوكي، هنلاحظ ان البرودكت 10 اللي اشتغلوا فيه او اللي سحبوا منه الكاستمر 5 و25 و20 و15 اللي هم الخمسه العملاء اللي موجودين ظاهرين، لكن باقي العملاء معمول ايه ان اكتيف ليها. اوكي. طب لو احنا عاوزين نخفي جميع العملاء اللي ما اشتغلوش في المنتج ده، يبقى ظاهر عندنا الخمسه دول بس، وكذلك برضو بالنسبه لايه لباقي المناطق. اوكي. ده من خلال سلايسر سيتنجز، من خلال تحديد اي نموذج من الفلترز والضغط على تبويب اوبشنز واختيار سلايسر سيتنجز. اوكي. من خلال hide items with no data، يعني اخفاء العناصر التي لا تحتوي على داتا، نعلم عليها صح ونضغط على اوكي. هنلاحظ ان اختفت الداتا اختفت الباتونز التي لا تحتوي على داتا. اوكي. من خلال كلير فلتر هتظهر باقي البيانات بشكل طبيعي. ايضا واللي احنا ده كله اللي احنا عملناه في سيلز 2018 هنعمله برضو في الشيت الخاص بسيلز 2019، كذلك نفس التطبيقات وهنسحب الداتا برضو، وكذلك ايضا في سيلز 2020. اوكي. برضو بنسحب الداتا دي بقى خاصه ب 2020، بيتم سحبها بشكل اسبوعي او زي ما احنا قلنا نصف شهري او شهري على حسب ما احنا، بس طبعا يفضل بشكل اسبوعي. لو نقدر بشكل يومي او لما مبيعات كتيرة او مختلفة او في مبيعات في شركات اللي هي مبيعات ضخمة، يتم سحبها في نهاية اليوم قبل نهاية الدوام. اوكي. عندنا هنا الكولمز الاول في برودكت نيم في اسماء المنتجات، وفي الرو نمبر 2 الخاص باسماء العملاء. اوكي. ومن خلال اسم العميل واسم المنتج بحدد هنا عدد الوحدات اللي سحبها كل عميل. ودي طبعا بيتم تسحب الداتا الخاص بيها من الشيت الخاص بسيلز 2020. اوكي. طبعا مع كل داتا احنا بنسحبها من البرنامج المبيعات الخاص بالشركة، ونعمل بيست ليها كوبي وبيست في الشيت، تبدأ البيانات دي تبدأ تتحدث مع كل داتا جديدة. اوكي. طبعا المعادلة اللي هنا او الدالة هنكبر الخلية دي هنا كده. اوكي. والخلية هنا كده، وهنكبر الخط شوية. اوكي. ومن خلال الوقوف داخل الخلية دبل كليك هنلاحظ ان الكود الدالة اللي موجود معانا، بدأنا الدالة ب F علشان لو في الخلايا او الاجمالي صفر ما يكتبش صفر يخلي الخلية فاضية. احنا لو قلنا له F اذا كان sum F المتعددة الشروط او متعددة المعايير اللي هي sum FS، اوكي، في الشيت الخاص بمبيعات 2020 اجمع الكولم E. اوكي. وبشرط ان الكولم البي يكون مطابق للقيمة اللي موجودة في الخلية B2. اوكي. ايضا كذلك الشرط الثاني في الخلية في الكولم الدي في شيت سيلز 2020 يكون مطابق للقيمة الموجودة في الخلية A3، وهكذا الشرط الثالث اللي هو التاريخ اللي هو CC
اوكي. يكون مطابق للقيمة في الخلية B1، وكذلك اللي هو end لو مساوي للصفر، القيمة دي في الآخر لو جمعنا السب اف اس، لو إجمالي القيمة دي في الآخر تساوي صفر، لو القيمة دي رايت هيطبق المعيار ده. اوكي، لو دبل كوتيشن اللي هي يسيبها فاضية. اوكي. طب لو القيمة أكتر، لو القيمة لا تساوي الصفر، يبقى أكيد هتساوي أكتر قيمة أعلى من الصفر اللي هو واحد أو أيا كان الرقم الموجب. أوكي. فبالتالي هيطبق نفس الإيه، هنلاحظ إن الكود الأول هو نفس الكود الثاني. أوكي. يعني هنلاحظ إن الكود الأول هو نفس الكود الثاني مكرر. أوكي. لاحظ من هنا كده اهو لحد هنا، هنلاحظ ان هو نفس الايه الكود اللي كان موجود معانا. اوكي اهو الكود اللي كان موجود معانا هو سم اف اس سيلز 2020 ايه مكرر. يعني احنا لو الكود ده او الداله دي سم اف اس متعدده الشروط قيمتها هتساوي صفر، هيطبق الايه الدبل كوتيشن اللي هي يسيب الخليه فاضيه ما يكتبش صفر. لو كان مردودها قيمة أعلى من الصفر أو قيمة غير الصفر بخلاف الصفر، هيطبق الكود ويبدأ يجمع الخلايا اللي هو قيمة الناتج. فبالتالي هيدينا ايه هنا بالنسبة للكاستمر 1 هيدينا 73. اوكي. ده خاص بالكود. أيضا بنحدد بناء على الفترة الزمنية from شهر يناير بداية من 1/1/2020 حتى 31/1/2020. ممكن هنا نخليها 31/3. لو ضغطنا 3 هنا وضغطنا انتر هنلاحظ ان القيم اللي موجودة في الخلايا في الجدول قدامنا هتبدأ تتغير بناء على معيار التاريخ او معيار المدة اللي احنا حددناه. اوكي. هنا بداية من شهر 1 لحد شهر 3 في 2020 كاستمر 1 سحب 169 وحدة من المنتج الأول و184 وحدة من المنتج السادس. اوكي. طب المنتج الأول مين العملاء اللي شغالين فيه؟ اللي هو العميل الأول كاستمر 1 وكاستمر 6. اوكي. ولو سحبنا هنا كده هنلاقي كاستمر 11 وهنلاقي كاستمر 16 ومصحوباتهم بالوحدات. اوكي. ده خاص ب 2020 مش 2018 ولا 2019. دي اللي هي السنة التخطيطية، السنة اللي احنا بنخطط لها في المبيعات. اوكي. هذا فيما يخص شيت actual sales by units 2020. وننتقل الآن إلى بلان الشيت الخاص بالبلانت سيلز يعني المبيعات التخطيطية في 2020. في هذا الشيت تم عمل 2 tables جدولين، جدول خاص بالمناطق البيعية والشهور، يعني في محافظة القاهرة في شهر يناير في 2020 مخطط ان احنا نبيع ب 28818، وهكذا بالنسبة لمحافظة الجيزة، وهكذا بالنسبة لكل منطقة بيعية على حدة في شهر يناير وفبراير ومارس. وفي الاخر في اجمالي التوتال، وايضا في اجمالي خاص بالمناطق بيدينا اجمالي اخر العام. طبعا ده الرقم ده بيظهر معانا في نهاية الخطة، لان احنا كده عاملين خطة بيعية للشركة في 2020 خلال العام بالكامل. اوكي. من شهر يناير حتى شهر ديسمبر. اوكي. ايضا ننتقل الى الجدول الثاني وهو ان ديتيلز اللي هو الخطة البيعية بالتفصيل او بشكل تفصيلي. ان احنا زي ما احنا قلنا في الغرض الجزء النظري ان غرض اي موازنة مبيعات وتحديد قيمة وكمية المبيعات المستقبلية لكل منتج اللي هو البرودكت 1 في كل منطقة بيعية في كل منطقة. اوكي. خلال مدة معينة شهر يناير وفبراير ومارس. يبقى احنا كده بنضع خطة ان احنا المنتج الفلاني هنبيع منه كم وحدة كمية وقيمة، كم وحدة والكم وحدة دول يمثلوا قد ايه من المال في كل منطقة. في محافظة القاهرة قد ايه، ومحافظة الجيزة هنبيع منه قد ايه، ومحافظة الاسكندرية هنبيع منه قد ايه في شهر يناير. اوكي. ونضرب طبعا الكمية في القيمة بيدينا التوتال. اوكي.
ومن المنتج الأول اللي هو منتج واحد في شهر يناير هيكون هنبيع منه في جميع المناطق البيعية، مثلا في المثال اللي معانا 4376، وهنبيع 292 وحدة من المنتج الأول في شهر يناير، اوكي، مقسمة على الايه، على المناطق البيعية اللي احنا شايفينها مع بعض. أول شيء نرجع للجدول الأول عشان نشرح الكود الخاص بالجدول الأول. في شهر يناير طبعا احنا هنا مش محددين نوع المنتج، يعني هنا في شهر يناير في محافظة القاهرة هنبيع ب 28818 من خلال صم اف اس اللي دالة صم اف متعددة الشروط. هيبدأ يجمع الكولم اللي هو الجي جي الخاص بالمجموع من شيت سيلز 2019، اوكي، وهيضيف عليها مبيعات 2019 في نسبة النمو أو نسبة النمو المتوقعة في المبيعات الخاصة ب 2020 اللي احنا عملناها في شيت الداتا انتري، لأن احنا قلنا من طرق التنبؤ بالمبيعات هي المبيعات التاريخية. يعني هنجيب مبيعات 2019 ونجمع عليها زائد ما بين قوسين مبيعات 2019 في نسبة النمو المتوقعة ولتكن 10%. يعني احنا بعنا 100,000، هنجيب 100,000 نضربها في 10% هتدينا 10,000. 10,000 زائد 100,000 اللي هي المبيعات التاريخية، يبقى متوقع ان احنا نبيع 110,000 خلال الايه، الفترة المقبلة، اوكي. ده معنى الكود، اوكي. طبعا هنا سب توتال، اوكي، بإجمالي لشهور. ده طبعا المعادلة سهلة ومعروفة جدا يعني، اوكي. بيجمع اللي هي من بي 4 اللي هي بي 6، اوكي. اما بالنسبه ل ان ديتيلز هنا في القاهره برضه هتبقى في المعادله سم اف متعدده الشروط سم اف اس، اوكي، وهيبدا يجمع الكولم اي من الشيت الخاص بسيلز 2019. وهنا هيبقى في مده لان احنا عندنا هنا جانيوري، اوكي. هنا جانيوري هتبقى اكبر من او يساوي للكود من اول سيلز 2019، اوكي. ده كده كود المدة، او كود اللي هو المدة اللي هيجمع خلالها المبيعات اللي في 2019، لان احنا بنجيب 2019 زي ما احنا قلنا في ايه من شوية. هنا هيجيب اكبر من او يساوي القيمة بداية الشهر اللي موجود في الخلية B10، اوكي. وكذلك end of month EO month دي الدالة. ليه احنا عاملينها بالشكل ده؟ ليه احنا ما كتبناش مثلا، يعني هنا في الدالة هنا هنلاحظ ان احنا عاملين ليه ما عملناش اكبر من او يساوي 1/1/2019 او 2020 او 2019، واقل من او يساوي 31/1/2019. يبقى احنا كده جبنا برضو ايه، الشهر بالكامل. علشان طبعا لو احنا غيرنا الداتا ديت، بمعنى غيرنا المدة، يعني احنا سيلز 2020، طب بعد سنة بعد سنتين بعد 3 هنضطر ندخل جوه كل دالة ونغير المدة بتاعتها. نضطر نعمل edit لكل دالة ونبدأ نغير. طبعا انت لو عندك مثلا اشتغلت مثلا على 100 منتج 150 منتج طبعا هتبقى مجهدة جدا يعني. فعشان كده احنا ربطنا عملنا دالة، عملنا خلية، اوكي سوري، عملنا خلية للايه للتاريخ، وربطنا الخلية ديت بالداتا انتري اللي بحيث انها تسحب الداتا بتاعتها من التواريخ اللي احنا من لاست يير اللي احنا عملناها هنا، بحيث ان انت مجرد ما تغير دي، مثلا احنا بنعمل خطة مبيعات ل 2022 هتبقى 22 زي ما احنا قلنا، و 21 و20 يبقى 21 مجرد ما سجلناها هتسمع في كل الشيت وفي داخل الدوال، اوكي، في داخل الفورمولاز، اوكي. فبالتالي هتبقى ايه، هتوفر وقت وهتوفر مجهود استخدام دالة اللي هي start of month و end of month بتجيب بداية الشهر واخر الشهر، اوكي. وبعد كده بنضربها في التيبلز sum f في التيبلز رقم 8 بحيث ان هو يجيب نسبة اللي هو التيبل الخاص بالداتا انتري، التيبل اللي احنا قلنا عليه.
اللي هو التيبل ده expected rate in sales on 2020 اللي هو يضربها في نسبة كل منطقة في كل شهر. اوكي، لان احنا في بعض ما عارفين او زي ما قلنا ان في منتجات موسمية. اوكي، وهكذا نبدأ شهر يناير وفبراير ومارس وابريل حتى ديسمبر. اوكي، ونبدأ في الاخر في هنا التوتال الخاص بيه. طبعا دي كلها مبيعات تخطيطية. احنا بنقول ان شاء الله احنا السنة اللي جاية او السنة دي اللي احنا بنخطط، احنا بنفرض ان احنا في شهر 1/2020 هنبيع السنة دي في شهر كذا هنبيع بكذا، وفي شهر كذا في المناطق البيئية هنبيع بكذا وكذا وكذا. في شهر في محافظة القاهرة هنبيع من المنتج الأول ب 18305، في محافظة الجيزة هنبيع ب 13000، ومحافظة الإسكندرية هنبيع ب 9000. وإجمالي المبيعات خلال العام، المبيعات المتوقعة خلال العام من المنتج الأول 40754، بحيث إن ده بيكون تخطيط أو مبيعات متوقعة من المنتج الأول، وهكذا بالنسبة لباقي المنتجات. وبالنسبة للبرايس طبعا احنا كاتبين الدالة الفيلو كاب. اوكي، هيبدأ يسحب السعر الموجود بجوار البرودكت 1. اوكي، زي ما احنا قلنا في الداتا انتري سجلنا كل منتج وقدامه الصنف بتاعه، بيروح يدور على اسم المنتج ويسحب الايه السعر اللي في مقابل اللي قدام المنتج على طول. اوكي، ده بالنسبة للسعر. طبعا التوتال بيضرب الايه السعر في الكمية، وهنا التوتال الاجمالي اللي هو اجمالي الخلايا من دي 12 لدي 14. اوكي، وهنا بيجمع عدد الوحدات، لان احنا زي ما احنا قلنا في الغرض تحديد قيمة وكمية. هنا القيمة 4000، هنا الكمية 292 وحدة. ده خاص بكل منتج وفي كل منطقة خلال كل فترة. اوكي، اما فيما يخص بتحليل المبيعات الفعلية ومقارنتها بالمبيعات التخطيطية من خلال الشيت سيلز اناليسيس 2020 اللي احنا شايفينه قدامنا على سكرين، بنقدر نحلل ونقارن المبيعات الفعلية مع المخططة لكل منتج على حدة في كل منطقة بيعية خلال كل فترة. يعني عندنا احنا هنا في البرودكت 1. اوكي، في القاهرة المبيعات الفعلية هي 2325، في حين المبيعات المخططة 1591. اوكي، في انحراف ايجابي ب 46%. طبعا عندنا انحراف ايجابي كبير لان الارقام اللي احنا حاطينها هي ارقام افتراضية ليست ارقام حقيقية. اوكي، لشركات اشتغلت بالفعل وعطيها ارقام مبيعات حقيقية، لا. اوكي، دي كلها ارقام افتراضية، فبالتالي ممكن يكون في انحراف ايجابي عالي وفي انحراف ايجابي سلبي كبير او كده. اوكي، احنا على قد ما نقدر حاطين ارقام الى حد ما تكون قريبة. اوكي، الاكواد، نبدأ نشرح الاكواد. طبعا احنا رابطين هنا الجونيوري والبرودكت. اوكي، بالداتا انتري، الشيت الخاص بالداتا انتري. اوكي، كذلك برضو المناطق البيعية، بحيث ان احنا لما نغير الداتا في شيت داتا انتري تقدر تسمع في الشيت بالكامل. الكود الخاص بالمبيعات الحقيقية في البرودكت 1 في منطقة القاهرة في شهر يناير من خلال الدالة SUMFS اللي هي دالة الجمع ذات الشروط المتعددة. اوكي، من خلال الشيت هتجمع الكولم جي في الشيت سيلز 2020. اوكي، وهتبدأ المعيار الأول ال A4 خلية A4. اوكي، A4 اللي هو عبارة عن المنطقة اللي هو كايرو في الكولم الخاص بالمناطق البيعية. المناطق أيضا من خلال الشرط الثاني اللي هو A3 اللي هو البرودكت 1. هنلاحظ ان احنا هنا لون الدالة A4 هنلاحظ لونه أزرق. هنلاحظ ان احنا هنا الخلية المرجع بتاعها هيبقى لونه أزرق، هنا لون أحمر. اوكي، هنلاحظ ان المربع او الخلية بقت محددة بوردرز باللون الأحمر. اوكي، وهكذا ايضا B2 واخدة اللون البينك. اوكي، عشان بيقول لك ان الB2 دي المرجع بتاعها اللي هي الخلية هنا جينيوري المكتوب فيها جينيوري. اوكي، نبدأ الدالة التاريخية، لان احنا عملناها هنا ربطناها بخلية
بحيث انها تكون سهله ومرنه لو غيرنا المده او غيرنا ايه الخطه عن الفتره. اوكي، بدل ما تبقى 2020 تبقى 21 او 22 او 25. اوكي، دي بنشتغل معانا خلال سنوات قادمه. اوكي، ما نحتاجش ان احنا ايه نحرر او نعمل تحرير لكل داله على حده. ايضا ده خاص بالايه بالمبيعات الفعليه لكل منتج لكل منطقه خلال كل فتره، تختلف من فتره لاخرى. اوكي، اما البلاند اوكي فمن خلال الداله في لوك اب اوكي هيقدر يجيب من الشيت بلاند سيلز. اوكي، يقدر يحدد القيمه بناء على الاي 4 اللي هو المنطقه البيعيه الكايرو. هي بناء على القيمه اللي هنا هيقارنها بالقيمه اللي موجوده في البلاند سيلز، الشيت بلاند سيلز من في النطاق من A12 الى AK14. اوكي، وهيجيب القيمه اللي في الكولم نمبر 4. اوكي، يعني لو احنا حددنا هنا كده وهنا من A12 الى AK14 يعني اخر الجدول في شهر ديسمبر، هتجيب القيمه اللي في الكولم 4. احنا هنا كولم 1 2 3 4. اوكي، يعني القيمه اللي في التوتال اللي في شهر يناير. ده معناه لو ما لقاش القيمه اوكي هيدينا القيمه فولس، هيكتب لنا القيمه فولس. هو طبعا هنا كاتب 1590.75. اوكي، وده خاص بالبلاند سيلز. اوكي، طبعا الانحراف، نسبه الانحراف بتيجي من خلال B4 ناقص البي ناقص السي 4، يعني المبيعات الفعليه ناقص المخططه على المبيعات المخططه. اوكي، بيدينا انحراف. نسبه الانحراف يعني انحراف ايجابي، يعني المبيعات الفعليه اعلى من المبيعات المقدره او المخططه. اوكي، لما يكون انحراف سلبي طبعا احنا عاملين كونديشنال فورماتنج، يعني تنسيق شرطي، بحيث ان لو في انحراف سلبي او القيمه هنا قيمه سلبيه بالسالب اقل من الصفر، بيبقى لون الخلفيه بالشكل اللي احنا شايفينه، ونضع القيمه السالب ما بين قوسين. اوكي، وايضا في جامعين نسبة المتوسط. اوكي، نسبة الانحراف، لان ممكن يكون في انحراف ايجابي وانحراف سلبي، لكن في التوتال اللي في الاخر في انحراف ايجابي موجود للبرودكت 1 في شهر يناير. لكن احنا طبعا محللينها لكل منطقة بيعية عشان نقدر، لكل منطقة ولكل منتج عشان نقدر نحدد اي منتج. ممكن منتج يكون بيباع في محافظة القاهرة بشكل كبير، في حين ان هو بيباع في محافظة الجيزة او محافظة الاسكندرية بشكل ضعيف. فبالتالي نقدر نحدد نقاط القوة للمنتجات بتاعتنا خاصة بالمحافظات، ونقاط الضعف الخاصة في محافظات أخرى. أوكي، أيضا في التوتال خاص بالإجمالي، إجمالي المبيعات المخططة وإجمالي المبيعات الفعلية. أوكي، ده خاص بالمبيعات، تحليل المبيعات ومقارنة المبيعات الفعلية بالمبيعات المخططة أو المقدرة. الآن ننتقل إلى الرسم البياني الخاص بالمبيعات 2020. في الشكل اللي قدامنا هنلاحظ إن في رسم البياني خاص بيه أو مرتبط بالجدول اللي احنا شايفينه قدامنا. في هذا الجدول مبيعات الشهرية، المبيعات الفعلية، والمبيعات التخطيطية أو المقدرة للمبيعات الشركة في كل شهر على حدة. اوكي، من خلال الكود هنقدر نحصل على المبيعات الفعلية لكل شهر، مبيعات من خلال الدالة SUMFS. اوكي، وبيتم جمع SUMFS متعدد الشروط، بتجمع الداتا من تيبل 1 في الشيت 2020. اوكي، سيلز 2020 من خلال المعيار اكبر من او يساوي القيمة التاريخية، بداية التاريخ، بداية الشهر الموجود في الخلية A3 اللي هو جانيوري A3. اوكي، واقل من او يساوي end of month EO month end of month في نهاية الشهر، نهاية الشهر اخر يوم في الشهر اللي موجود في الخلية A3. ده شرح الكود. اما بالنسبة للخلية C3 اللي هي البلانت. اوكي، بلانت سيلز في لينك بالشيت بلانت سيلز الخلية B7.
ايضا في عندنا احنا هنا كولم، الله هيظهر قدامنا دلوقتي. اوكي، ده الكولم خاص بتشيف المحقق، او لو كانت المبيعات الفعلية اعلى من المبيعات البلانت المخططة، سجل المبيعات الفعلية. اوكي، وهنبدأ نحذف بقى الرسم البياني علشان نعمله مع بعض من الاول. اوكي، هنبدأ نحدد من خلال insert 2D column. اوكي، وهنحدد من insert select data، هنقدر نحدد الايه الداتا، هنحدد الجزء اللي فيه chart data range. اوكي، وهنحدد من ديسمبر حتى achieve الجزء اللي احنا حددناه قدامنا ده، لما بتحدد بيه قدامنا على الشاشة. اوكي، وهنضغط على اوكي. نبدأ نكبر الشكل شوية بحيث ان احنا نعرف نشتغل بشكل واضح. اوكي، من خلال الوقوف على الكولم الجراي اوكي او الرصاصي، هنلاحظ ان هو حدد لنا الخلايا achieved اللي احنا قلنا عليها ماكس. اوكي، اللي هي لما يكون المبيعات الفعلية اعلى من التخطيطية يجيب القيمة، والا يكتب صفر. اوكي، او يجيب القيمة صفر. الاورنج خاص بالمبيعات التخطيطية، ودي اللي هتبقى في شكل الجزء الاعلى. اوكي، هنشوفه مع بعض دلوقتي. والاكتوال اللي هو الايه الكولم بلو. من خلال الكولم الاورنج هنقف على نحدده زي ما احنا حددناه كده، ورايت كليك وهنختار change series chart type. اوكي، وهنغير من خلال السيريس 2 اللي هو اللون الاورنج. اوكي، اللي احنا شغالين عليه. هنختار من اختيارات اللي قدامنا، نختار XY scatter اللي هي الدوتس. اوكي، وهنضغط على اوكي، وهنبدأ نحدد من خلال الدوتس، هنضغط عليها كده رايت كليك وهنختار فورمات داتا سيريس. اوكي، ومن الفيل اند لاين اوكي هنختار الماركر ماركر اوبشنز. اوكي، وهنختار البيلت ان اللي هي الدوتس، وهنختار الشرطة اوكي اللي هي الداش، وهنبدأ ايه نكبر الشكل اللي احنا شايفينه قدامنا بالشكل اللي احنا شايفينه قدامنا دلوقتي. اوكي، وهنبدأ الجراي. اوكي، هنخلي لونه اخضر الفيل. اوكي، اللون الاخضر بالشكل اللي احنا شايفينه مع بعض. اوكي، ممكن الدوت اللي هي الداش ديت هنغير الفيل الخاص بيها. اوكي، من خلال الفورمات. اوكي، وشيب فيل، وهنختار وليكن اللون الاحمر. اوكي، سنختار جميع الاشكال وهنختار اللون الاحمر. اوكي، زي ما احنا شايفين. ايضا احنا عاوزين نخليهم كلهم متتاليين، مش بالشكل العرض اللي احنا شايفينه دلوقتي. هنختار فورمات داتا سيريس، وهنزود الاوفرلاب هنخليه 100%. هنلاحظ ان كلهم اصبحوا بالشكل ده. ايضا كذلك بالنسبة لايه ده اللي هي الشكل ده هنخليه بدل سكندري هنخليه برايمري. اوكي، هنلاحظ انه اصبح بقى بالشكل ده. ايضا هنعمل اللون الخاص بالكولم ده هنخليه جراي. اوكي، من الفيل هنغير اللون الازرق الى جراي وليكن الشكل اللي قدامنا ده. اوكي، عشان يعبر عن ان المبيعات الفعلية اقل من المبيعات التقديرية. ايضا لاظهار القيم، طبعا احنا كده مفيش قيم ظاهرة في الشكل اللي احنا شايفينه قدامنا. هنظهر القيم من خلال add data labels. اوكي، ظهرت القيم اللي في الكولم اللي قدامنا اللي هي المبيعات المحققة. ايضا في كذلك هنا add data labels. اوكي، طبعا احنا عاوزين نجيب القيم البلانت. اوكي، من خلال هنقلل الاوفرلاب عشان نقدر نجيب بقية القيم. اوكي،
ومن هنا هنضغط على داتا ليبلز وهنخليها في الايه انسايد بيز زي ما احنا شايفين مع بعض. ايضا بالوقوف على كولم اللي احنا عاملينه ونضغط على داتا ليبلز هنلاحظ ان ظهرت بقيه القيم. اوكي، ايضا هنحذف اللي هي القيم ديت. اوكي، عشان يبقى عندنا بقى القيم فقط الباقيه، وهن من خلال الاوفرلاب هنشوف مع بعض دلوقتي. اوكي، خليها 100% بحيث ان كل الاعمدة تبقى خلف بعضها، ومن خلال الكولم ذات العلامة الحمراء. اوكي، هنخليه برايمري زي ما هو موجود كده. اوكي، القيم اصبحت احنا عاوزينها تبقى موجودة في الاعلى وفي الاسفل زي ما احنا شايفين. فورمات داتا ليبلز. اوكي، وهنخليها في الاباف، نختار above تبقى في الاعلى. اوكي، زي ما احنا شايفين. هنغير بقى الايه الشكل، المؤشرات تبقى الاعلى والاسفل. ممكن نحذف القيم اللي هنا دي من خلال تحديدها والضغط على ديليت من الكيبورد. اوكي، زي ما احنا شايفين. ايضا هنغير الشكل. احنا هنلاحظ ان الشكل اللي هو الاعلى هو اللي ايه ان القيم اعلى. اوكي، طبعا احنا ممكن نجيب القيم دي في الاسفل اللي هو المخططه البلان تحت، والاتشيفد او المبيعات المحققه تبقى في الايه في الاعلى. اوكي، يعني هنا فورمات داتا ليبلز هنخليها inside end. اوكي، وهنا دي هنخليها blue او center. اوكي، نخليها بلو تبقى في الاسفل. ممكن نقوم بنقلها. اوكي، بالشكل ده في الموضع اللي احنا عاوزينه. ممكن نخليها تحت الشهر تبقى هنا كده في الاسفل. اوكي، يعني هنا الجزء ده كده هنبدأ نسحبه لأعلى قليلا. اوكي، ونبدأ الايه المبيعات اللي احنا حددناها اللي هي هنا نبدأ نسحبها. اوكي، مش تاخد حاجات بسيطة كلها. زي ما احنا شايفين تم نقل الايه جميع الخلايا او جميع الارقام المخططة في الاسفل. اوكي، ممكن نخلي الجزء ده اعرض شوية من خلال تقليل القيمة اللي هنا. اوكي، زي ما احنا شايفين هيبقى اعرض شوية بحيث انه يتناسب مع حجم الخلايا. هنا الجزء ده ممكن نخليه في الاعلى قليلا. اوكي، في الاعلى بالشكل اللي احنا شايفينه قدامنا ده. يبقى اللي في الارقام اللي في الاسفل دي الارقام المخططة، والارقام اللي في الاعلى هي الارقام اللي تم تحقيقها بالفعل. وهنحدد الشيب، نغير الشيب الى الاعلى بالشكل ده، ومن شيب اوت لاين هنختار اللون الاسود بحيث انه يكون محددة بالشكل اللي احنا شايفينه ده. طبعا الخط الاحمر ده هو ده الرقم اللي هو الايه المبيعات المخططة. احنا تجاوزنا بالجزء الاخضر الايه الفرق، الجزء الحته الخضراء دي اللي احنا تجاوزناها عن المبيعات المخططة. اوكي، وطبعا الارقام بتوضح. هنا كنا مخططين ان احنا نبيع ب71,000، بعنا ب74,000 والسهم الاعلى. طبعا السهم ده احنا عاوزين نخليه الاسفل، هنحدده وضغطه كمان بحيث ان احنا نفصله عن بقيه الاشكال. اوكي، يعني احنا في الاول ضغطه واحده كده احنا حددنا كل الاشكال. مع الضغطه الثانيه فصلنا الشكل ده عن باقي الاشكال بس ان احنا اي تعديل في الشكل ما يأثرش على باقي الاشكال، ونخليه اتجاه للسهم الاسفل بحيث ان احنا بنقول من خلال الشكل ده ان المبيعات الفعليه اقل من المبيعات التقديريه. ايضا احنا عاوزين نعمل 3D للشكل من خلال تحديده والفورمات، وهنختار شيب افكتس، ومن بيفل هنختار شكل اللي احنا شايفينه قدامنا وليكن الشكل التالي. اوكي، وبرضه هنحدد ده، ومن خلال شيب افكتس
هنحدد الشكل. ممكن نختار اي شكل تاني زي ما احنا شايفين، ممكن نختار اي شكل احنا يعجبنا. اوكي، نختار الشكل ده، وبعد كده هنعمل اخفاء للارقام الاتشيفد بحيث ان هو مبقاش ظاهر في بالشكل اللي احنا شايفينه قدامنا. من خلال هنغير لون الخط الى وايت. اوكي، وهنغير الباك جراوند الى نو فيل. اصبح عندنا الشكل مش ظاهر. ممكن من خلال، وهنلاحظ ان احنا عندنا في علامة البلس من خلال الشكل اللي احنا شايفينه قدامنا. علامة البلس هنلاحظ ان هنا في داتا ليبلز، داتا تيبل لو عاوزين نظهر الجدول اللي في الاسفل. اوكي، او عنوان التشارت. اوكي، في اليسار، او التشارت تايتل. اوكي، ايضا جريد لاينز، طبعا اللي هي الخطوط اللي في الخلف لو احنا عاوزين نخفيها هنشيل العلامة الصح اللي جنب جريد لاينز. اوكي، وهكذا. ايضا يوجد اللي هو الستايل، ممكن نغير الستايل الخاص بالشكل زي ما احنا شايفين، هيبدأ يتأثر ويغير الشكل اللي احنا ممكن نختاره. اوكي، ممكن نختار الشكل وليكن الشكل التالي على حسب ما احنا عاوزين وعلى حسب ما نحب. اوكي، على حسب ذوقنا. ممكن الكالر، ممكن نغير الشكل الكالرز الخاص بالأعمدة زي ما احنا شايفين قدامنا، الألوان بتتغير وبتتأثر بالشكل اللي احنا بنختاره او باللون اللي احنا بنختاره. اوكي، ايضا الفلترز، ممكن نختار الفلترز نغير من خلال تحديد اي جزء. الفلترز بيبدأ يتأثر ب الرسم البياني بذلك. اوكي، ونبدأ نكبر مساحة الرسم البياني قليلا. اوكي، زي ما احنا شايفين، وبكده ينتهي الرسم البياني الخاص بالشهور ما بين المبيعات الفعلية والمبيعات المخططة. ننتقل إلى المبيعات الشهرية بكل منطقة بيعية ورسم بياني. ده اللي احنا عملناه في الأعلى، برضو بنفس الشكل هنعمله في الأسفل لكل شهر على حدة، بحيث ان احنا هنا هنلاحظ الداتا سورس، هنختار الداتا سورس الخاص بجانيوري، وكذلك في الجزء اللي في الأيمن هنختار الداتا سورس في فبراير، في شهر فبراير، وهكذا الباقي الشهور. اوكي، ايضا بالنسبة للجزء الأخير من الشيت. اوكي، هنختار ده هنا خاص بالمبيعات السنوية. اوكي، المبيعات السنوية ل2020 بحسب المنطقة. هنا السيتي، كايرو، الجيزة، الاسكندرية، او الرياض، جدة، المدينة، او ايا كانت الدولة او ايا كانت المدينة. المبيعات الفعلية مقارنة بالمبيعات المقدرة، وهنا الماكس عشان يجيب الكولمز الاخضر اللي احنا شايفينه قدامنا، لان احنا بنعمل 3 كولمز، والكولمز الماكس ده بحيث ان لو قيمة صفر ما يبقاش ظاهر. اوكي، زي ما احنا شايفين بيبدأ نغير الشكل زي ما احنا شايفين، لما عملنا في الشكل اللي في الأعلى بنقدر نغير الشكل اللي هنا في الجزء ده. اوكي، من خلال الفورمات، ونختار الشيب من بيفل، ونختار شكل الشيب نغيره زي ما احنا عاوزين، او زي ما احنا شايفين ان الشكل ده يكون مناسب، ويكون يخرج التقرير او الرسم البياني بشكل احترافي لعرضه على الإدارة المسؤولة. ومن خلال الانتقال إلى شيت خاص بكاش بلان 2020. اوكي، بنعمل خطة مبيعات هنا خاصة بكل عميل في كل فترة. يعني كل عميل، يعني السنة اللي فاتت العميل الفلاني سحب مننا في شهر يناير وليكن 20 وحدة من المنتج واحد، و15 وحدة من المنتج الفلاني، وهكذا. هنا الكاستمر ينتمي إلى، بنجيب الكميات دي منين؟ دي الكميات التقديرية. اوكي، او المخططة. بنجيبها ازاي؟ بنحصل عليها من خلال مسحوبات العميل في عام 2019 زائد مسحوبات العميل في 2019 في معدل في نسبة النمو والمبيعات في الخاصة بالمنطقة التابع لها العميل. لان احنا لما سجلنا في الداتا انتري سجلنا كل عميل قدامه المنطقة اللي هو التابع ليها.
اوكي، بحيث ان احنا نقدر نحدد او نقدر نجيب نسبة النمو المتوقعة لكل عميل من خلال المنطقة التابع لها. اوكي، ايضا عندنا احنا هنا نسبة النمو، وهنا دي عبارة عن دالة اف المركبة. الكود هنلاحظ ان هو الى حد ما كبير شوية، هنشوفه مع بعض دلوقتي. هنكبر الايه الفورمولا بار. اوكي، بنقول الكود، نشرح الكود من خلال اف اذا كانت البي 1 تساوي داتا انتري. اوكي، H2 داتا انتري H2 هيطبق الدالة sum f اللي احنا شايفينها قدامنا دي. اوكي، طيب لو ما كانتش لا تساويها فهيطبق الدالة التانية اللي هي دالة f، يبقى f اللي هي الدالة دي، ودالة f اللي داخل دالة f الأولى وهي عبارة عن B1 لو كانت تساوي داتا انتري H3، لأن احنا لو لاحظنا هنا هنلاقي H2، هنا هنلاقي H3. لو ال B1 تساوي ال H3 هيطبق الدالة من أول sum f، من أول هنا كده الجزء ده من sum f لحد هنا لحد الجزء ده. اوكي، هيطبق. طب لو مش صح هيبدأ يخش على الدالة التالتة اللي هي المركبة، يبقى قاعدة f مركبة نقدر ندخل دالة f جوه دالة f داخل دالة f داخل دالة f وهكذا. ممكن نعمل عدد كبير جدا من دوال الاف داخل بعضها. اوكي، بحيث ان هو بيبدأ يطبق الشرط الاول. لو لقاه بيطبق المعيار اللي انت قلته له او الكود اللي احنا وضعناه. لو المعيار اللي احنا حددناه في دالة اف غير مطبق او غير مطابق، يبدأ يحدد الشرط اللي هو ايه، لو مطابق يعمل كذا او لو مش مطابق يعمل كذا وهكذا. طبعا ايه دالة اف المعروفة، لكن هو الجديد ان احنا دخلنا كذا دالة اف في بعضها اسمها دالة اف المركبة. اوكي، إذا نرجع الفورمولا بار زي ما كان. ايضا هنا في شهر ماي احنا عملنا دروب داون ليست دالة منسدلة. اوكي، من خلال تبويب داتا. اوكي، وداتا فاليديشن، وحددنا الداتا انتري من H2 الى H13. اوكي، ايضا الكاستمرز حددنا الكاستمرز برضو من داتا وداتا فاليديشن. اوكي، وحددنا من ليست وداتا انتري الكولم E. اوكي، هنا في البرودكت 1 هنلاحظ ان احنا جايبين بدأنا بقاعدة F بحيث ان هو لو الداتا انتري A2 يساوي لا شيء. اوكي، يخلي القيمة لا شيء اللي هي في القيمة هنا. اوكي، اللي احنا شايفينها في الكولم B. اوكي، بحيث ان احنا هنا لو كتبنا مثلا وليكن برودكت اي قيمة، هنلاقي يكتب لنا هنا مثلا، هنلاقي يكتب لنا هنا صفر وهنا صفر. سبحان الله، لاحظ ان هو كتب هنا بدأ يسجل القيم، لكن مجرد ما نحذفها اوكي هيبدأ هنا ايه يحذف القيم. بحيث ان لان احنا هنا هنلاحظ ان في هنا اكواد، موجود في اكواد اهو في الفورمولا بار في اكواد. اوكي، الكود ده من اجل ان بدأنا باف عشان ما يبقاش كل ده مش مكتوب فيه صفار، ما يبقاش مليان بالاصفار. طبعا يبقى شكل الجدول او شكل التيبل في الشيت شكله مش كويس. اوكي، لان احنا هنا مفيش منتجات، لان طول ما احنا في الكولم A مفيش اسم منتج، فبالتالي بقيه الكولمز هيكون فاضي مش هيكون فيه اصفار. الاصفار دي تبقى موجوده ده امام المنتجات الموجوده في الكولم A. ايضا من التبويب ده من خلال الديزاين. اوكي، من خلال ديزاين وانسيرت سلايسر، ونقدر نحدد الفلتر اللي احنا الفلتر اللي هو برودكت نيم او لاست يير او البلانت. اوكي،
من خلال هنحذف البلانكس وهنحذف الصفر وهيتفضل لنا القيم فقط. يبقى من خلال الكاستمر 3 في شهر مايو، اوكي، سحب مننا السنة اللي فاتت 72 وحدة من المنتج 3 و50 وحدة من المنتج من البرودكت 8، واحنا مخطط ليه او مقدر ان احنا نبيع له في الشهر مايو سنة 2020 75.6 و52.5، اوكي. بحيث ان المندوب رجل البيع لما يعمل زيارة للعميل ويعمل اوردر، اوكي، يبقى هو عارف ان العميل ده سحب مننا في نفس الشهر في السنة اللي فاتت 72 وحدة، واحنا الإدارة محددة له ان هو ممكن او محتمل او متوقع انه يسحب مننا 75.6 في الشهر ده، اوكي. يبقى بحيث ان هو بيتعامل معاه على ارضية او على قاعدة مخططة محددة، بحيث انه يقدر يبقى فاهم الرجل البيعي، يبقى عارف يبقى ماشي معاه مع العميل ازاي، ومتابع حركة البيع مع العميل بشكل دقيق وبشكل ايه متتالي او متتابع، اوكي. ده خاص ب الشيت الكاستمر بلان 2020. ايضا من خلال السلايسر، اوكي، نقدر نحذف الايه، نشيل كلير فلتر، اوكي. ومن خلال الانتقال الى الشيت الخاص بسيلز مان بلانز، وهو آراء رجال البيع في الخطة المبيعات المستقبلية، اوكي. يعني بمعنى ان احنا نطلب من رجال البيع وضع خطة مبيعات من خلال الشيت اللي احنا شايفينه قدامنا ده، من خلال المدينة السيتي، اوكي. هنحدد المدينة وليكن كايرو، هنلاحظ ان الارقام بتتغير معانا. من خلال رجل البيع هيحدد لنا مثلا رجل البيع او المسؤول عن منطقة القاهرة في البرودكت 1 في اللاست يير العام الماضي بعنا في شهر يناير 101، كم الكمية المقدرة بيعها في شهر يناير في 2020، في حين ان احنا السنة اللي فاتت في شهر يناير بعنا 101. يبقى السنة دي ممكن نبيع كام؟ رجل البيع هو يبدأ يقول رأيه، لأن هو لامس السوق أكتر من أكتر الجهات اللي لامسة السوق ولامس المنافسين، اوكي، وعلى دراية على دراية شديدة أو قوية بالواقع المبيعات في السوق. ده طبعا احنا مش هنعتمد الارقام اللي بيقولها او الشيت اللي ده فورا، لا، احنا الارقام دي نبدا نقارنها بالمبيعات التاريخيه، اوكي، اللي احنا عملناها او خطه المبيعات اللي احنا عملناها. نقدر نقارنها، واي فروقات، اوكي، نبدا نتناقش فيها مع رجل البيع لكل منطقه، اوكي. هنا الارقام ديت احنا هنشرح الداله من خلال سم اف متعدده الشروط، اوكي. من الشيت سيلز 2019 هيبدا يجمع الكولم اي، اوكي. بعد كده سيلز 2019 ده المعيار اتش 1، ادي اتش في اتش 1، اوكي. هنلاحظ ان هنا لو ضغطنا هنا كده، هنا هيبدا يجمع الرينج الاي والاتش 1. هنلاحظ ان احنا هنا ادي وهي الخلية اللي فيها الكايرو، اوكي. وبعد كده نبدأ الكرايتيريا رينج 2 اللي هو من الشيت سيلز 2019. الكولم دي هيقدر يحدد من خلال الكرايتيريا المعيار A4 اللي هي ال A4 اللي هي برودكت 1، يبقى طبعا الناتج 101 وحدة، اوكي. هنا طبعا عدد وحدات مش قيم وليس قيم، اوكي. بنحدد هنا اليير وبنحدد هنا المدينة، ممكن نغير من المدينة من القاهرة أو مثلا إلى الإسكندرية، اوكي. هنلاحظ إن القيم كلها بتتغير، اوكي. نقدر نحدد كل منطقة، سواء ممكن تبقى على سمارت فون لرجل البيع، ويبدأ هو يعمل فيل أو ملء للخلايا الخاصة بالبلانت، اوكي، المتوقعة أو المبيعات المتوقعة لكل منتج في كل فترة، ونبدأ نقارنها بالمبيعات التاريخية أو الخطة المبيعات اللي احنا حاطينها، ونبدأ لو في أي فروقات نبدأ نتناقش في الفروقات، سواء فروقات إيجابية أو سلبية.
وبهذا ينتهي هذا الفيديو. أتمنى إن شاء الله نكون جميعا استفدنا، وأتمنى أن يكون الفيديو نال إعجابكم، وأشكركم على حسن المشاهدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا على المشاهدة، ولا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة.